اسف اسف. صوت صوت وطي صوتك. سمعت؟ لو سمحت تليفون معقول؟ ايه يا عيب شو؟ ما بتبصش. مكتبي طفي. طب هاي طفيته، ها طفيته، ها خلص خلص خلاص. وبعدين بدناش نخلص اليوم. شو يا زلمة؟ ورا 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 مكتبي ورا. شوي شوي شوي. ايش؟ مكتبي. عجبك هيك؟ خلص خليك بجيب. وبعدين حسبي حرك علينا. شو؟ لا انت مش طبيعي، انت شخص غير مسؤول. وبعدين يا زلمة شو بتبرر القلم؟ شو تبرر القلم يا زلمة؟ مكتبي مكتبي. ايه وبعدين معك بستقصدني يا زلمة. بديش اكتب، بديش اعمل، بديش اعمل، بديش اقرا، بديش اعمل. خلص هي اخر مرة، اخر مرة ما بسمح لك، احذرني. وبعدين ايه يا زلمة شو اعمل لك؟ شو اسوي لك؟ بطني شو مش بايدي؟ شو اعمل لك؟ شو بطنك يا زلمة؟ انت بمكتبي، انت شكله ما عندك احترام للمكتبة. يا زلمة انت مش محترم اصلا. انا مش محترم؟ لا مش محترم. طب يا يا شو؟ أنا مش محترم. أنت مش محترم. أنا مش محترم. مش محترم. أنت واطي. أنا واطي. أنت صرماني. أنا صرماني. أنا صرماني. بخبط على راسك بالصرماني. بخبط على راسك. بخبط على راسي. يا زلمة أنت قطع. يا زلمة أنت مش عارف. مين يعني بحكي؟ مين بحكي؟ بتشبه. بتشبه. يا زلمة شلون أنت؟ يا زلمة بطلع صوت. بطلع صوت. طيب بطلع صوت. طب ماشي خليك. يلا يلا عشان تطلع. يلا. قلنا لك بلاش صوت مكتب، بلاش صوت مكتب. بلاش صوت مكتب. شباب انتو تمام؟ تشربوا شيء؟ سم شو نشرب شيء؟ مكتبي مكتبي. شو مكتبي؟ احنا بكافيه. ولا شو كل هاي الكتب؟ ديكور. كل هالديكور يا زلمة، شدك كل هاي الكتب. ما بحكي لك كافيه، ليش لسه بتحكي هيك؟ يا زلمة انا صوتي مبحوح مبحوح. طب أبجد هالوسطى بحط كلامون، وضع كوميدي مسلسل يا رجلون. أكثر من بالغ حتى نسليكم، خليكم معنا الله يخليكم. طب أبجد.